فريق الرجاء هو ان شاء الله باش نزيد نخدم، وان شاء الله باش نزيد نخدم، وان شاء الله نهز البطولات معاهم، وفخر ليا باش نلعب مع فريق كبير تاع الرجاء، وان شاء الله نفرحهم ان شاء الله. غيابك الميادين فترة طويلة ورجوعك الان، انتقالك لفريق الرجاء الرياضي، واش لربما نشوفك في المباريات المقبله؟ واش انت جاهز 100% ولا مازال؟ Bon، pour le moment الحمد لله، انا راجع من الاصابه، ça fait 9 mois، donc الاصابة راهي من الماضي. ان شاء الله نرجع في المباريات الجاية ان شاء الله باش نعاون الفريق. كلمة الجمهور الرجاوي. الرجاء متعلقه بزاف ب l'Algérie، historiquement الرجاء متعلقه بزاف ب l'Algérie من premier président. شفنا كاينين des joueurs، كاين بوزوق، deux joueurs اخرين، كيفاش غيكون plus اللي غيعطي؟ Bon، الرجاء ولا المغرب كامل خوا خوا مع الجزائريين، وان شاء الله هما كما نقولوا هما دوك كي شافوا اللاعبين تاع الجزائريين اسمها برزوا في نادي الرجاء. الحمد لله، حنا ان شاء الله نفرحوهم كامل. كلمة جمهور رجاوي. نعم. كلمة جمهور رجاوي. اخويا، ان شاء الله نفرحوهم، وان شاء الله يكونوا يساندونا في كل مباراة، وان شاء الله نهزوا البطولة والكاس العرش إن شاء الله. لا تنسوا الاشتراك في قناة الايام 24 وتفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديد.